كلها بتعرفها. صباح الخير. اهلين، صباح النور. دكتور موجود؟ لا والله يا اخي مو موجود. امتى بيرجع؟ والله هلا ما عاد يجي، بده المساء. ليش ما بيداوم قبل الظهر؟ بلا بلا بداوم، بس اليوم عنده عملية استئصال وما بظنه يرجع. المشكلة كنت بدي ورجيه التحليل المخبري قبل ما ارجع على البلد، هيك طلب مني. تحليل شو؟ تحليل دم. قلت لي هو طلبه منك؟ ايه نعم. بتعرف قديش رقمك عنا؟ ما بعرف قديش الرقم، بس انا معي كرت. شكرا. حضرتك منصور البسي؟ البسيني استاذ. والنعم والله. طمني شو مكتوب بالطبارة تبعي؟ لا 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 بسيطة ولا يهمك. ليكون الدكتور مخبي علي شيء. لا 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 ما في شيء بخوف، ما في شيء بخوف منه. وين التحليل؟ التحليل هي. الو معلش والله اتصلوا بعدين، مشغول شوي. تفضل. شوي خبينا. طمني في شيء؟ لا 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 يكون لك فكرة، الأمور العامة ماشي حالها، بس مرتفعة عندك نسبة ال acide urique. ليك شايفها؟ حتى بالعلامة كاتبين لك إياها بالأحمر، شوف. مزبوط معك حق، عم بقول لحالي ليش كل شيء مكتوب بالأسود إلا هدول بالأحمر. إيه طبعا لأنها فوق الحد الطبيعي. لا حول ولا قوة إلا بالله، من شو بترتفع هي؟ من الله. من شو يعني؟ ما في سبب مباشر. اللي عم يتنفخوا رجليك شيء؟ ايه والله عم يتنفخوا. ها شفت شلون؟ هذا التنفيخ من ال acide urique. طيب شو بدي اعمل لحتى تنزل النسبة؟ هلا المساء بس تشوف الدكتور بيكتب لك على حمية معينة. بس انا ما بقدر ارجع المساء، بدي سافر. لكن امتى بدك تراجع الدكتور؟ يعني شي 4-5 ايام. ما بصير ما بصير يا حباب، ما بصير. لازم تعرف عن شو بدك تحمي حالك، مو تروح على ضيعتك يا غافل لك الله. طيب انت باينتك زلمة فهمان، والعفو منك يعني بتطلع نص دكتور. لا حباب، هي ما بريدة منك منوبة. ولو؟ طيب أنا آسف، أنا بعتذر منك، يبدو إنه غلطت بحقك. إيه طبعا غلطت بحقي، قسما بالله ما في فرق بيني وبين الدكتور غير هالشهادة، يعني شقفة هالورقة اللي معلقة بالحيط، وإلا من ناحية المعلومات فأنا بعرف كل شيء، ما بتخفاني خافية. يا سيدي الله يبارك فيك، يعني سيماو هون في وجوهي هي من الحقيقة، بس يا ريت حضرتك تقلي على الحمية وتخلصني، يعني بتكسب فيني ثواب. على عيني، باينتك درويش وبتستاهل. شوف يا أخ، أهم شيء إنك تخفف أكل اللحمة ومشتقاتها، يعني كل شيء بروتين بتبتعد لي عنه، ومو بس البروتين الحيواني، البروتين النباتي كمان. وين بيلتقى هذا البروتين النباتي؟ بالحمص والفول والتسقية أكثر شيء. بعدين بدك تكتر أكل الخضرة قد ما فيك. ماشي الحال، يعطيك العافية. الله يعافيك. يسلموا ايديك، كثر خيرك. تفضلت. تفضل أخي. هاي التحليل. ماشي الحال، السلام عليكم. وعليكم السلام والإكرام. 100 ليرة، يعني لو كان الدكتور موجود كان قال له نفس الشيء ولطش منه 500 ليرة، بس هداك معه شهادة وأنا لا. قال فرقت كثير يعني. يعطيك العافية. الله يعافيك، أهلين وسهلين. الدكتور موجود؟ لا والله مو موجود، عنده عملية استئصال مرارة. خير؟ الله يجعلك بخير، بدي أورجيه الصورة. أنا بشوفها. تحياتي دكتور. أهلا وسهلا شاب، أهلا وسهلا، يا ميت مرحبا. وين رحتي اليوم؟ ما رحت لمطرح، لأنه جاراتي بالبناية اجوا لعندي. منيح اللي فكروا أخيرا يعملوا لك زيارة، يعني بالحساب هي صار لنا سنة كاملة ساكنين بهالبيت وما شفنا وش حدا منهم. صحيح، بس بتعرف سالم، انحرجت قدامهم كثير أنا. وليش بقى؟ شو ليش؟ كلياتهم مفكرينك دكتور. ايه وين المشكلة يعني؟ شلون وين المشكلة يعني؟ بكره عاجلا ام اجلا رح يعرفوا انك مالك دكتور ورح اقلب انا قد الكبايه قدامهم. لا عيني، لا بتقلبي قد الكبايه ولا قد الكوسايه، نحن ما كذبنا على حدا. ايه بس تصرفاتك كلياتها بتوحي على انك دكتور، ولا تاخذني بهالكلمه، يعني هذا اسمه احتيال. هلا اذا كنت عم ساعد الناس وعم لبي نداء الواجب الانساني وعم فيد غيري بخبرتي ومعرفتي بكون عم بحتال؟ لكن شو إلها تفسير تاني غير هيك؟ يا عيني انا مالي مسؤول عن انطباع الناس عني، يعني اذا هن افتكروني دكتور فهذا مو ذنبي. شفتيني علقت قارمة على الباب وكتبت عليها الدكتور سالم ابو الهدى؟ يا حبيبي والله هذا اللي ناقص. قلت شي للجيران يا ناس يا عالم انا دكتور مختص هضميه، تعالوا تفرجوا علي وتعالجوا عندي. هلا انت ما عم تعمل هيك، بس انت عم توحي لهم ايحاء. لا عيني، لا ايحاء ولا بطيخ بسمير، بس الناس بتعرف تميز منيح، يعني لو ما كان عندها احساس قوي انه خبرتي وعلمي ما بتقل ابدا عن خبره اي دكتور فاتح عيادة ما كانوا ظنوا فيي هالظن. طيب خلص خلص خلصنا، مثل ما بدك، انا اصلا عم بحكي من شان قدرك وقيمتك. بتحب اعمل لك شاي؟ لا حول ولا قوة إلا بالله، ولك يا منيرة أنا 100 مرة صرت قايل لك إنه الشاي بعد الأكل ما بيسوى لأنه بيحرق الحديد الموجود بالجسم، فهمتي بقى؟ إيه لا تواخذنا دكتور، نسينا. أنا بتوقع إنه أخوها يكون القاتل. أخو مين؟ أخو سميحة يلي بالفيلم، لأنه كثير عم يحطوا الكاميرا عليه. هلا ضروري تقاطعيني مشان سميحة وأخوها؟ مالك شايفتيني عم بقرا؟ أما طبعك عجيب أنت. وليش عم تعصب علي؟ أنا عم تحركش فيك قصدا مشان ما تمل. لا تخافي علي، ما بمل. ليش؟ لأني ما عم أقرأ قصص وروايات غرامية. ويكون بمعلومك يا مدام انه هالكتاب هاد لكلاوديوس جالان، اشهر طبيب يوناني مختص بامراض الربو. لك تصوري انه ضل 7 سنين وهو عم يعمل دراسات وتجارب حول عشبة البنج. لا ومو بس هيك، كمان حاكي عن الهجوم الفيروسي وعن تجلد وتجمد ويبسان الكتاف وانتفاخ المعدة. بقى شو رأيك؟ اقرا واستفيد مشان وسع معارفي ومداركي، ولا اتفرج على سميحة واخوها واكتشف لك القاتل؟ ايه قوم قوم افتح الباب. مرحبا جاد. اهلين وسهلين ابو سعيد، خير شايفك موجوع؟ اي والله راسي طول الليل ما نايمني، بيلتقى عندك شي حبة وجع راس؟ فوت فوت احسن ما تنتسف من البرد، فوت لقلك فوت. يا الله خير ان شاء الله خير. تفضل تفضل جار. يا الله سلامتك. في لعية شي؟ لا ما في. في دوخة؟ كمان ما في. دسسني جبينك سخن ها؟ طبعا سخن، لاني كنت كامر حالي تحت الحاف، قلت لحالي بركي بخف بالحرارة. ايوه سعول لشوف. دكتور صدقني الشغلة ما بدها لا سعلة ولا عطسة، أنا بعرف سبب وجع راسي، يعني بس أطلع من البيت الصبح بلا فطور هيك بصير معي. سلامتك جار، بس إذا بتحب تتسطح حتى أفحصك لا تستحي، تسطح، نحن لبعضنا جار. معلش معلش، حبة وجع راس وكتر الله خيرك. طيب انتظرني شوي لجيب لك الدواء. شو مين هاد؟ جارنا أبو سعيد عم يجعه راسه. يوه شو بدك تعمل له أنت يعني؟ هلا قومي دوري لي على كيس الأدوية أحسن ما عم تاخذي وتعطي معي. كيس الأدوية بقلب الكنباية عندك هنيك. بقلب الكنباية؟ شو جابه لهنيك؟ لحاله اجى لقلب الكنباية. لحاله. تفضل جار، هذا ظرف حب. شو هالحب هاد؟ هي أول مرة بشوف مثله بحياتي. هذا مسكن عام، بتاخذ حبة من هون بعد ربع ساعة بكن الوجع من هون. بس وينك جار؟ هذا الدواء ثقيل شوي، يعني ممكن يصير معك نتفة مغص. ها؟ يصير معي مغص؟ لحظة امسك لقلك، هذا الدواء مشان المغص اللي راح يصير معك من الحبة الأولانية. وعلى فكرة هذا الحب كتير ممتاز، بيكرت لك كل البلاوي اللي ببطنك كرت. هي من جهة، من جهة تانية مفيد للنفخة كتير. معك نفخة أنت شيء؟ لا ما معي. منيح، عظيم كتير. بس وينك جار؟ لا تخاف إذا صار معك دوخة. ليش بيعمل دوخة؟ يعني دوخة خفيفة ما بينحكى فيها، لا تنوهم. بس ممكن يزرقوا شفايفك شوي. بس دكتور أنا بخاف من الدوخة. بتخاف؟ لحظة، امسك لقلك، هي تحميلة مشان الدوخة. دخلك لها عوارض جانبية؟ لا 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 أبدا ما في، بس بجوز تعمل معك صداع خفيفة، وأنت آخذ حبة مشان الصداع، معناها ما في أي مشكلة. معافى إن شاء الله جار، معافى حبيب قلبي. الله يعافيك. إذا سمحت في عندي مراجعة تانية ب20 الشهر. طيب. هي سجلت لك الموعد. شكرا. معافاي إن شاء الله، أهلا وسهلا. الله يعافيك. مع السلامة. يا سالم دخل اللي بعدك. ما ضل حدا دكتور. ايه سالم، الله يرضى عليك، اعمل لي تنظيف للعياده قبل ما تنزل، ولا تنسى تمسح الشبابيك وتعطر التواليت. على عيني دكتور. ونظف لي السقف بالمعسفه، ملاحظ انه السقف مغبر شوي، عندك معسفه؟ مو مشكلة، مدبر حالي دكتور. صحيح سالم، احتمال اليوم اتاخر المسا شي ساعة، رتب لي المواعيد على هذا الاساس. خير في شي دكتور؟ لا ما في شي، بس انا والعيلة طالعين نتغدى برا، ملينا من طبخ البيت. ايه معكم حق، شي بيملل دكتور. يلا خاطرك. مهون ان شاء الله، الله معك. معسفة هي اخرتي، كل هالخبرة والمعرفة بامور الطب واخر شي اشتغل بالمعسفة. الو، مرحبا منيرة، شو طبخ اليوم؟ لا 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 تطبخي، عازمك على الغدا برا. هيك ما في مناسبة، ضروري يكون في مناسبة حتى نتغدى برات البيت. بعدين ما حدا أحسن من حدا، سعري بسعر غيري. بقى جهزي حالك من هون لشي ساعة زمان. لا لا مالي مشغول، بس بدي نظف، بدي رتب استمارات المرضى ونزلها على الكمبيوتر. ايه وهو كذلك. الله معك عيني، مع السلامة. طيب لا ما كلها يعني ما في مانع انه. السلام عليكم. وعليكم السلام. الله يعطيك العافية. أهلين أهلين. شلون صحة؟ الله يخليك الحمد لله. عفوا مو حضرتك اللي اشتريت بيت المصري؟ أي نعم، أنا أبو هشام جاركم الجديد. يا أهلا وسهلا فيك جار، ترى أنا شقتي تحت منك تمام. إن شاء الله مرتاح بسكنتك الجديدة؟ إيه الحمد لله كثير مرتاح، ممتاز كثير. إيه الحمد لله. خير جار، ليش عم تطلع فيني هيك؟ لا لا ما في شيء، بس عم يوجعك شيء جار؟ لا جار، خير في شيء؟ لكن ليش وشك قالب على صفار؟ صفار؟ ايه طول عمره وشي هيك. لا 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 شو الحكي؟ وشك مو طبيعي منوب وحجر عينك نائر. المفروض يا جار تعمل تحليل لليرقان. يرقان؟ إيه بس أنا مريقن بزماني. ما دخل ما دخل. وإذا بتحب شرف لعندي على العيادة حتى أفحصك وتطمن على حالك. إن شاء الله إن شاء الله، بس يصير عندي وقت. تفضل نتغدى سوا جار. نحن رايحين على المطعم. شكرا كثير دكتور، فرصة ثانية إن شاء الله. بيني وبينك معزوم عند حماتي على الغداء على كبة. لا تقل، لا اوعى مشانك مشان صحتك. لا إن شاء الله. اوعى كمان المشوية، المشوية لا تكتر. لا تكرم عينك. شفت شلون؟ هو لحاله نادالي دكتور، قلت له شيء أنا؟ لا أنت منوب ما شلقته. ما قلت له، هو يا تريدوا شيء ثاني استاذ؟ لا يسلموا ايديك. شرفي مدام. ولي ولي ابو عماد، ولي دخيلكم يا جماعة، بدي اشوف ابو جوزي. يا جماعة في معنا دكتور بالمطعم. شو وين فزيت؟ شو وين؟ مو شايف الجماعة عم يستغيثوا؟ وانت شو دخلك؟ شلون شو دخلني؟ واجبي هاد. بس هن عم يندهوا على طبيب. ولي يا جماعة إذا بتريدوا ما في معنا طبيب. سالم عم اقول لك عودها. اعملي معروف التهي باكلك انت، بدي اشوف شغلي، لا تدخلي بشغلي ارجوكي. يا جماعة بعدوا هيك يا شباب، بعدوا هيك يا شباب، يا شباب، يا شباب، الله يرضى عليكم، 6 خطوات لورا. حاضر. انت خليك هون، خليك هون لا تروح، بدك تساعدني. حضرتك زوجته؟ ايه نعم. ممكن تحكي لي شو صار بالضبط؟ هو عم بياكل فريكه، زت المعلقة من ايده والتحش على الارض. طيب يا ترى الرز بيعمل معه هيك شيء ولا بس الفريكه؟ والله ما بعرف، هي اول مرة بتصير معه هيك قصة. بسيطة مدام بسيطة، الحمد لله القلب شغال والنبض منيح والتنفس منتظم، ما في شيء بخوف مدام، اطمني. تعال يا اخي جلسوا معي، لك جلسوا، يلا دحوا على ظهره دحوا. صح لك يا اخي بايدك مو بركبتك. بايدي دكتور بايدي. ماشي الحمد لله. ايوه ايوه الحمد لله مشي على مهلك. الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله صحي الحمد لله الحمد لله على سلامته، كان راح فيها لانه. الله يسلمك، الحمد لله على سلامتك ابو عماد. الله يسلمك. مي. الله يسلمك. لا لا ما في، ما في داعي، ما في داعي. طيب طيب اعطوني كرسي بس، اعطوني كرسي. كرسي ما في مانع. عود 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 حبيبي عود. على مهلك. الحمد لله على سلامتك، الله كاتب لك عمر. الحمد لله. والله كتر خيرك يا دكتور، كان راح فيها. وخيرك يا ستي، نحن ما عملنا شيء، هذا واجبنا ولو. الحمد لله على سلامته. الله يسلمك. الله يصلحك يا ابو عماد، يعني وقت بدك تاكل فريكه اطحنها منيح تحت دراسك قبل ما تبلعها، مو تزلطها زلط. ليش؟ ليش شو طلع معي دكتور؟ الحمد لله ما طلع شيء، بس بالظاهر علقت كم حبة فريكة بمبلعك. تفضل تفضل دكتور، عود معنا. الله يخليك والله مستعجل لا والله ما بصير، والله تفضل. طيب والله والله تفضل. والله ما بعرف. طيب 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 قلنا الشرف يا سيدي. الحمد لله على سلامتك، والله وضعك كان خطير. مشي الحال يا ستي، الشيء بالشيء يذكر. هداك اليوم اجاني واحد نفس حالتك بالضبط، بيتشردق كثير، خصوصي لما بياكل كبه. يعني شغلة الاستاذ مو غريبة، لانه يا مدام عم يجينا حالات مثل هي كثير. الله وكيلك، اجاني مرة واحد فاتح تمه على الاخر لانه علقان حنكه وهو عم يتاوب. ومرة اجاني زلمة اسعفته لانه كتم العطسة وعطس لجوا، قامت انفخت طبلة اذنه. بعدين حميد ربك يا استاذ انك عم تتغدى بهذا المطعم، يعني لو كنت بمطعم تاني وما التقى مين يسعفك على الحارك شو كان صار فيك؟ روح ربي يسلم ايديك وديم معروفك. الله يخليك يا سيدي، ما في شيء محرز، ان شاء الله بتعيش حياة مديدة انت. عفوا دكتور، عفوا. خير يا ابني، في حدا من الزباين صار له شيء؟ لا لا ما في شيء، ما في شيء دكتور، بس المدام طالبتك. وين، على التليفون؟ لا على الطاولة. ايوه. نسيت والله العظيم نسيتها. بتصير معي هيك شغلات. بتصدقوا، بس دائما انا لما بنشغل بمريض او زبون بنسى الدنيا وما فيها. واجب هذا. اندهلا دكتور تيجي تقعد معنا على الطاولة؟ لا معلش، يلا فرصة طيبة، الحمد لله على السلامة، ان شاء الله العمر المديد لك. الله يخليك. شكرا كثير دكتور، شكرا كثير لك، شكرا عذبناك معنا. ولا انت هون معلش. يلا. الله يشفينا، كان رح يروح فيها. اي ستي، شو بكي شو بكي مبوزمه وقلبي خلقتك؟ سلامتك حبيبي، ما في شيء. عفوا دكتور، الاخ اللي عالجته دفع حساب الطاولة. لا حول ولا قوة الا بالله، والله هيك خجلونا. بتريدوا شيء ثاني دكتور؟ لا سلامتك، بس وينك؟ الله يرضى عليك، بعد شوي نزل لي المحلي والفواكه. حاضر دكتور. شفتي شلون؟ هي طلع غدانا ببلاش اليوم. خلصينا منيرة، افردي لي هالخلقة بقى. امسكي لقلك، كلي قرص هالكبة من ايدي. خدي خدي بقى، تحشيه بتمك، حاجتك تدللي. يلا منيرة، لك اخي عضي عضي، ايوه. ايه شو بكي؟ منيرة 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 حبيبتي، امسكي امسكي، اشربي كاسة المي، اشربي كاسة المي، منيرة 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 يلا. منيرة منيرة منيرة. يا جماعة عفوا، بدنا دكتور بسرعة الله يخليكم. أحليين ما يكون بالمطعم دكتور غيري.